Bonjour، واش راكم؟ انا ça va الحمد لله. ما بنتش، كنت مع الخدمة كما تعرفوا، عيد العمال، الناس كي ما تخدمش انا نخدم. Voilà، هذه هي. قولوا لي واش درتوا اليوم؟ اللي ما خدموش بصحتهم. واش درتو واش ما درتوش؟ انا خصوني شي حاجات ني خارجه نشريهم، tellement ما كاش كاع الوقت. زيد تاني نتلاقى مع صاحبتي و même temps دوكي نريح ندير لكم les montages باش نكمل نطاقي لكم صحاب الحلوة اللي مازال ما طاقيتهمش. Donc voilà، استناوني حبيباتي. وبالنسبة للناس اللي راهي intéressée pour les colorations، les mèches، les balayages، côté coiffure، تسمى côté coloration، كما قلت لكم حبوباتي، اللي راهم intéressés pour les colorations، les mèches، les balayages، décoloration et cetera، حبيت نقول لكم بلي كاين les places jeudi، وإلا كانوا كاش وحده حبت تجي vendredi نجي نحل على جالها، ماشي مشكل. À part ça، غدوه وغير غدوه ما كاش بلاصة. حاجة واحدة اخرى حبيباتي، اللي حبت دير les soins capillaires ولا les soins de visage، soins peeling pieds، ولا حبت دير cavitation، ولا حبت تدخل الكرش، ولا اللي حبت t'augmenter ال fessier تاعها بال lifting colombien، ولا حبت دير épilation، ولا côté esthétique، ولا les soins capillaires، كاين les rendez-vous. مرحبا بكم. انا نخدمو كل يوم من 9 تاع الصباح حتى ل6 تاع العشيه. تقدروا تعيطوا كي تكونوا جايين، تقدروا تعيطوا باش تدو rendez-vous، اللي حبت تجوز direct كي تجي ما تستناش، كيما حبيتوا حبيباتي. مرحبا بكم. دوك نطاقي لكم la page ودوك نخلي لكم numéro téléphone. اللي même البنات اللي حبوا يديروا onglerie ولا حبوا يديروا extension des cils ولا هادوما sur rendez-vous، parce que راكم تعرفوا يشدوا الوقت، وماذا بيا كي تجي تجوزي direct، ما تقعديش قاعدة تستناي. هكا مليحة ليكم، مليحة لينا حنايا. مرحبا بكم حبيباتي. دوك نخلي لكم la page، و les abonnés تاعي جدد ادخلوا شوفوا la page تاع l'institut تاعي، تشوفوا خدمتنا. مرحبا بكم. ودوك نخلي لكم numéro téléphone اللي تعيطوا لنا فيه. مرحبا بكم. حنا في شراقه ماشي في دراريا، parce que كاين بزاف اللي يغلطوا كي يديروا في ال GPS يخرج لهم دراريا. دراريا الصالون القديم، دوكا رانا في شراقه فوق l'hôtel دار ضياف. même ما نسيتكمش les mariées، parce que راكم تبعتوا وتسقسوا كل حاجه. ندير لكم des packs تاع les mariées كيما موالفه كل عام، كيما العام اللي فات. نقلشكم المرة هذه parce que عندنا بزاف des prestations جدد رانا نديرو فيهم في l'institut تاعنا جديد. خلوا لي غير شوية وقت، هذا ما كان، parce que عليا pression كحلة ربي لي عالم. ما نحبش انا نجي نشكي لكم، راني نتهلا فيكم ونقلشكم parce que على بالي دوكا saison تاع العراس تاع les mariages، وانايا نمشي مع كامل الطبقات، وماذا بيا même وحده ما عندهاش تفرح كيما وحده اللي عندها. نحبكم وميرسي على les messages اللي البارح كانوا يوصلوني، يعطيكم الصحه. نتوما اللي تزيدوا ديروا لي ال courage وتخلوني نزيد نواصل وندير ثقة في نفسي، والله يحفظكم، والله الله يعطيكم ما تمنوا ان شاء الله. والناس اللي كانوا يبعثوا لي باش يوروا لي وين نشري ال vélo، البارح في الليل شريته، ما دخلتش للدار حتى شريت واحد، ومن زهر ناجي قعدت حبه الاخرى في ال bleu nuit بال noir، وكان مخبيها راجل من الفوق، ما واحد كي يدخل ما يلقاهاش، شغل معجزه طاحت. Et bah profité de l'occasion شريتها له في la Madrague même، و même temps même le prix لقيتو رخيص par rapport وين صبتو البارح مع الاول، سما فيها وعليها. كي ندخل للدار راني نوريه لكم. J'ai joué avec le feu, je me suis perdue dans ses yeux. أنا أنا كده لي أكيد لي. J'ai tant donné, pardonné, il est temps de se dire adieu. أنا أنا كده لي يا ليلي. جمالي معاك، جمالي معاك، قلبي معاك. سلام البنات، عاودت رجعت لكم ونحكي لكم على روزا RF واش خدمت لي. كيما راكم تشوفوا يعطيها الصحه، شرفتني بخدمتها. دارت لي مقروط بريستيج، دارت لي les sablés prestige بال caramel، دارت لي المسمن بالنوتيلا، يعطيها الصحة. كل حبه داخل فيها نوتيلا. حلوة تاعها بالطباع كبيره، تعمر العين، مخدومة كاع بالمكسرات الجوز واللوز. بارك الله فيها. بقلاوه تاعها ما نحكوش، شوفوا كي تحبه طارت البقلاوزيه، صحت لي حبه. دارت لي تاني les tartelettes بالجلجلان. Voilà، نقولها merci beaucoup. دوك نطاق لكم هنا la page نتاعها وتتهلا فيكم de ma part. البنات، على بالي بيديروا فيا confiance وتعرفوني ماشي le genre اللي نحقر ولا نخدع ولا لا. في هذه انسانه بسيطة وتخدم خدمة بالطبع، ولو كان ما عجبونيش les gâteaux تاعها والله ما نقعد نهضر لكم عليها وما نديرهاش عندي، parce que كاينين بزاف اللي داروا لي les gâteaux كي ما عجبونيش ما حبيتش ندير لهم publicité، parce que صح خدمتهم ماشي مليحه، ما تشرفش، ما نقدرش نفسد l'image تاعي. Mais الاخرين اللي طاقيتهم البارح وهادي خدمتهم ما شاء الله، ومازال تاني واحد اخرين ومن بعد نزيد نطاقيهم لكم. تسمى c'est l'occasion ليكم نتوما، surtout دوكا la saison تاع les fêtes، profitez من les bons plans اللي راني نمدهم لكم. وروحوا قولوا يا شري البيشو يا واحد زوجو ما تخليهمش يتفرجوا. جو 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 جو، نغنوا كاع ولا نغني وحدي؟ كاع تعشقي وراكي يا دايرة النيف تعذبي يا وعذبتيني معاك كون نولو هادي عليك. كون نولو يا درا انا نتسامحو.